نظرية التنافر المعرفي اللي كتبت بال 1957 واللي قالت الإنسان في داخله أكو معتقد، أكو فكرة، أكو سلوك. هذا السلوك بالواقع يخالف هاي الفكرة، راح يحس الإنسان بالأذية والتعب. إيش راح يسوي؟ راح يسوي موازنة حتى يعيد التوازن بين عقله وروحه وسلوكه. شلون؟ إذا هو يخطأ يبرر لنفسه بالأخطاء. وجبنا أنه قضية التدخين أو قضية مثلا مرأة سافرة، تقولها ليش؟ طبعا هي تعلم، شوفوا الفكرة، المعتقد، تعلم أن الحجاب واجب على كل مسلمة، هاي الفكرة. السلوك هي ما محجبة أو طالع شعرها، طالع أيديها، مسوي تاتو، مسوي الأمور كذا، رايحة جاية بدون جواري، هذا معتقد، هذا سلوك يخالف المعتقد الأصلي. شنو راح تصير؟ شنو؟ صراع. وهي مسلمة بعد أو مؤمنة وحتى تصلي، تروح الزيارة تمام، تروح مجالس، بس هي بعد شو تسوي حتى تعيد التوازن بين السلوك والمعتقد؟ تقول يا بهاي كل البنات مسوي هيك. تبرير. لا، هذا هو ما موجود، بس هذا موجود بالسوق، كان مين اجيب انا؟ استورد مثلا، اصنع. هذا شنو؟ هذا تبرير الخطأ، مو عدم فعل الخطأ. هي نظرية التنافر المعرفي، يقول الإنسان يبرر لأخطائه، ما يروح يقول هذا خطأ وأريد أشتت هذا الخطأ. فلذلك الإنسان بالواقع يجب أن تكون لديه شجاعة الاعتراف بالذنب. هاي واحد.